وين ما ندور في دارنا نلقى الكاطو تاع العيد هو اللي قابلني في كل بلاصه. قلت نبدل ودرت لهم واحد لامونه تاع بكري اللي كنا من نجو من ال collège نلقوا امهاتنا وجدود تاعنا دايرينها حامية تزلق وتعبق ريحتها في الكوزينه. نص كاس حليب دافي، نص كاس ماء، مغرف خمارة الخبز وزوج مغارف تاع السكر. نخلطوهم مليح بال fouet ونزيدو لهم كاس تاع الفارينه، نخلطوه غاية ونجيبوا ال film alimentaire من عند ميرا بلوس. غادي تشوفوا من تحطوه في ال bol تاعكم يحكمه كاع وما يخرجش الهواء. نخلوه يخمر واحد 10 دقائق. نقلعوا ال film alimentaire، نهودوا له الخماره تاعه ونروحوا نزيدوا له السكر، وانا غادي ندير واحد 7 مغارف وانتم ديروا على حسب ما راكم باغيين. ربع كاس تاع الزيت، نخلطوهم غايه، نزيدوا 2 مغارف ما زهر، حبه بيض مع بياض بيضه، قشور البرتقال ولا قشور الليمون، مغرف صغيرة تاع الملح. نخلطوا كلش ونزيدوا 2 مغارف خل، غادي يعطيه واحد الخفة بزاف شابه. نبدو نزيدوا الفرينة بالتدريج ونزيدوا مغرف صغيرة خمارة الكاطو. تحصلوا العجينة كيما هكا طريه، نزيدوا لها مغرف زبدة وندخلوها فيها مليح. اذا عندكم pétrin ديروها في ال pétrin، ولا ما عندكمش دلكوها كيما هكا حتى تدخل مليح ديك المارغرين. نعاودوا نغطوها بال film alimentaire من عند ميرا بلوس ونخلوها تريح واحد نص ساعه. نوجدوا ال papier cuisson تاع ميرا بلوس، نديروه في ال plat، وديروا الخميره تاع العجينة والكويرات ديروهم كيما راكم باغيين. انا درت لهم حجم صغير، نغطيهم بسربيته ونخليهم 10 دقائق بلا ما حمال لي ال four. ندهنهم بصفار البيض مع شوية تاع الحليب، ندير لهم الفوق شوية تاع السكر، نشعلوا ليهم من تحت وبدا تشعلوا ليهم الفوق، تحصلوا على اجمل لامونه.